انا اسمي حافظ، نسكن في الملاسين. كنت نخدم اموري باهيه، رجعت شيكات من 2010، يعلم بيها ربي ظروفي من الثورة وانا نعاني تو. جاتني هذيا، تعرفت على سيرين بصفتها نسيبة عمة مرتي، معناتها راجل عمة مرتي يجي عمها هي. في التزكية هذه انا ما نعرفهاش الانتخابات والواحد، عيطت لي قالت لي باش تخدم معايا في التزكية وتو نخلص. قلت لها كيفاش باش نخدم؟ قالت لي تلم لي الاصوات والعباد، كل واحد يمشي يعمل لي ورقة في البلدية يزكيني، مقابل تعطيه هو 10,000، وانت هاكا باش تخدم معايا 10 ايام تو نخلصك. خدمت معاها الجمعة الاولى، حكيت لها بظروفي وكل شيء، قلت لها راهو انا عندي شيكات ويعلم بها ربي وكذا، حتى داري تو خالي عاتيني الدار هذيا نسكن فيها على وجه الفضل، حتى الورقة هاي عندي اللي عاملها لي على وجه الفضل تو نوريها لك. قالت لي ما يهمك في حد شيء، اخدم معايا التزكية وكمل معايا الانتخابات وتو نركح لك شيكاتك الكل، تو نعطيك ال10 ملايين هذوما برا فض بهم امورك، كي نتعدى نكمل لك اللي مازال ناقص. ما عليناش، خدمت لها التزكية. من بعد التزكية بالضبط عطاتني 150 الف، قالت لي هذوما شدهم مصروفك النهارين هذوما ومن بعد الحديث بقية. بعد جمعه بالضبط طلبتني هي وراجلها، مشيت لها لحي الزهور لدار مماتها في ال marché. مشيت غاديك عيطت لي كيفاش، قلت لها ما نعرفش عليك. قالت لي انا نستحق 2000 صوت، و2000 صوت قلت لها في القداش باش تشريهم انت ال 2000 صوت؟ قالت لي كيما شريت لي تزكيه في ال10,000 كمل لي في ال10,000. قلت لها نشوفوا نحاولوا، راهي هذه الانتخابات مش كيما تزكيه، و2000 راهم برشا مش شوي، معناتها ما شوف واحد مش باش يلمهم في جمعه ولا في 10 ايام، ولا كان نحن 400 صوت نتاع التزكية لميناهم في اكثر من 10 ايام، ما بالك هذوما 2000 يحب لنا برشا وقت. ما عليناش، عيطت لي هي وراجلها، دخلتني للدار، مدت لي 2 ملايين، قالت لي هذوما 2 ملايين هاو قبل بشهرين برا مشي ركح بهم امور العباد اللي تسالك شيكات، كل واحد اعطيه حاجه، ركح عليك الضرب باش ما ياكلولكش وجهك وكذا، وكمل الانتخابات ونتصرف في الباقي الكل. ما عليناش، فهمنا نهار 15 في الشهر 10، 15 شهر 10 هاي لا، 15 شهر 11 باش نجيها باش تبدا الحملة نتاعها. كلمتها نهار 15، قالت لي راهم اللي اعطونا الحملة نهار 24. نهار 24 انا مريض، انا بطبيعتي مريض، عندي مرض نعاني فيه ونداوي عليه، مانيش موجود في السبيطار. طلبتني تهدد فيا في التليفون، وانت هزيت الفلوس وقدمتني وانت تخدم في مخك معايا. قلت لها يا سيرين راني مريض. قالت لي باهي، وقتاش تجيني؟ قلت لها 3 4 ايام تو نجيك. كلمتها بعد 3 4 ايام، قالت لي 7 تجيني المقر. مشيت لها للمقر، نلقى بحذاها نساء هذيك حبوا يعملوا لي شوه واحد، سكتتهم هي، قالت لهم ما يحكي مع حتى واحد. هاي دخلت، ضحكنا ولعبنا، شنو المطلوب؟ قالت لي توا تبدا تلم لي العباد. قلت لها كيفاش نلم لك العباد بالكلمه؟ معناتها من نهار 24 لنهار 17، من نهار شنو بديت نحن؟ مش نهار 24، بدينا نهار 30، من نهار 30 لنهار 17 نلم لك العباد ال nombre اللي تحب عليه هذا الكل بالكلمة ولا كيفاش؟ اي قالت لي ركح العباد ينتخبوني، نهار الانتخابات 5 نتاع العشية يجوني للمقر، قداش من واحد تلمته وخلصهم انا غاديك. عاد لينا مين، بقينا ندوروا في الحومه ونركحوا في العباد باش تنتخب سيرين، باش تنتخب سيرين. حصيلوا لي لمينا كمية باهيه من غير لا فلوس لا حتى شيء. نهار الانتخابات جابت لي، طلبتني، قالت لي تجي تقف في المقر. وقفت غاديك، قالت لي باش تخدم معاك كرهبه وشيفور لا تعرفه ولا يعرفك. قلت لها مريقل، انا عارف روحي علاش قادم، و en plus انت باش تعملي معايا الباهي باش تفضي لي مشاكلي، فهمت؟ ويرحم والديك من فوق، مانيش طالب منك مقابل باش نمشي نصرف ولا نلبس ولا ناكل، ما عيني بشيء. 9 بالضبط غير ربع، 8:45 طلبت الراجل، جاب الكرهبة سيتروا بيضة، و déjà هاني كنت نكلم فيه وقت ما سمعتوش شنو حكى. قالت له هذا تطلع معاه ترافقوا. بديت ندور من الصباح، كل زوز ولا ثلاثة نوصلهم المكاتب، نطلب طارق، يا سي طارق هم ثلاثة في طيران واحد، هم زوز في 2 مارس، هم خمسة في حي الرابع. من جملتهم طارق كثرت عليه التليفونات، قال لي هاكا معاك الوليد، سجل انت وياه الاعداد اللي كل مكتب تمشوا له حط قدامه قداش، وها هاي الورقه. اتفضل خويا، هذه الورقة نتاع المدارس، هاوكا 7 حي الزهور الرابع، 3 باش حامبه، 2 باش حامبه، 2 2 مارس، 1 طيران. هذه الليستة معايا الولاد اللي عنده السيتروا. من بعد ما حكيت مع ساعتين ونص تعب الولاد، قال لي باش نعمل pause. رجعت لها قلت لها مدام راهو الراجل تعب، بعثت معايا ولاد اخر وهو بخط يديه، كل عباد نزوها يخيط فيهم هو. هذا الوليد يخدم معاه عنده اكثر من شهر في المقر نتاعها، ويخدموا معاه ذوم القايمين له بالحمله وكل شيء. ما عليناش، كملنا الحملة وفات 6 نتاع العشية، سكرت المدارس، طلعنا، وقفت انا بحذاها، بدات تعمل في الفرز ودرا شنيا درا شنيا. اربع مدارس هي الاولى، خمسة مدارس هي الاولى. بدات العباد تتلم. عيط لي طارق، جبدني وحدي، دخلني للبيرو، قال لي: شنو العباد؟ قلت له: شنو العباد اخي؟ كان انا جبت لك العباد، ما هي كلها خدمت لك، وما قلت لهم انتخبوني ونعطيكم الفلوس، هكا جاتك العباد. عملها كان مد لي مليون طارق في البيرو، قال لي: برا افرق علينا الحضبه هذيك. تسمع فيا؟ قال لي: برا افرق الحضبه مو قدام المقر، اعطيهم المليون هذا. هبطت نلقى الوليد هذا يسكن في الحومه، عيطت له، قلت له ماك تعرفهم الكل اللي انتخب، عيطت لهم، فرقنا عليهم المليون. عاودت طلعت، بقيت واقف فوق، قال لي: اسمعني، برا غايب وجهك، العباد كثرت ودرا شنو باش يكبشوا، مشينا مع حافظه وجبنا حافظه ودرا شنو، برا غايب وجهك. مشيت غيبت وجهي. اخر وقت مع 8:45 بالضبط طلبني طارق: وين؟ قلت له: هاني في القريب غاديك للمقر. قال لي: اجا. مشيت، قال لي: اسمعني، احنا رانا خسرنا ما ترشحناش، وانت مصوراتك المدام هي والنساء اللي معاها تهز في العباد وتعطي فيهم هذا للمترشحه معاها numéro 4 زياد، ومصورينك قبل الانتخابات تدور انت وزياد في ال marché. قلت له: انا اش مدخلني في زياد اخي؟ زياد باش يخلص لي شيكاتي؟ ولا زياد انا نعرفه؟ وكان جيت نعرفه انا زياد راني خدمت معاه من الاول، اللي هو بصيفته حتى ولد حومتي ما نعرفوش حتى شخصيا، عمري ما ريته. هكا حاسين نحكي انا وياه. قلت له: اسمعني صاحبي، انا راني متحمل مسؤوليتي في الكلام اللي قلته له كيما هكا. قلت له: راني مانيش قادر باش نمشي للحبس على العباد اللي انتخباتك شاده لي قدام باب داري ولا علي من بلاصة لبلاصه. عمل لك تليفون طلبها، قال لها: راهو حافظ قال لك هكا وهكا. قالت له: قول له يجيني للدار، خلينا نعطيه الفلوس، يهز العباد، يهز يخلص العباد ويفرق علينا الحظوه. هيك وعلق التليفون. مشيت لها direct لدارهم، الحي الزهور، هذه اول دار تقابلنا فيها. انا دخلت نلقى يمكن يجي سبعة ولا ثمانية نساء، وفيهم خالتها وامها وخالها وراجل خالتها. يا خويا دخلت نلقى عرض تقلب 180 درجه. من اللي دخلت: يا ميبون، انت حطمت لي مستقبلي، وانت تجيب لي في العباد، وانا عطيتك فلوسي وتعطي فيها للعباد وتهز فيها تنتخب زياد، وانا مصورينك مع زياد، والعباد هذا حطته طفل يخدم معاها في 2 مارس يعمل لها، راهو هو يهبط فيهم، وانا نمشي نسال يعملوا له العباد يقولوا له راهو ما حافظ قالنا انتخبوا زياد. انا شنو سيلتي بسي زياد هذا؟ نخدم معاك ولا مع زياد؟ و en plus ال chauffeur الاول والثاني اللي عطيتيهم لي مرافقيني في كل شيء، قبل ما يطابط العباد يقول لهم انتخبوا رقم 1. هاي العباد اللي خلصت موجودة واللي ما خلصتش موجوده، والشوفره الزوز اللي معايا موجودين، وباللي تحب انت انا معاك في كل شيء. دخلت غاديك، جا خالها ضربني بموس من تالي، عمل لي: يا ميبون، حطمت لي بنت اختي، انا راني مهبول وعندي ورقة حمراء، ما على باليش بيك. شوف هي كيفاش حشيت لي ستيلو في وذني، هاي وذني ترجت بالدم، وتعمل لي: والله منيك لك امك يا ميبون، يا البيك يا العليك. فهمت؟ وخالتها تعمل لها: نحي له السروال وصوريه، قول لها راهو ينحي، قول لهم راهو ينحي علينا في السروال في الدار. وليت هارب الا ما جا سي طارق هذا اللي كر عليه باش مشيت لها للدار. طلباته قريب ماضي 1:45 نتاع الليل باش جا باش خرجني من الدار. ابقى شاد عليا سكينه، تعمليني نيك امك لا تخرج ولا ما ترجع لي الفلوس اللي عطيتها لك الكل. خرجت من غاديك، مشيت direct للسبيطار، عديت على ضربتين هذوما وروحت. تو هاني مريض شاد الدار خويا، لا عندي لها جاه، لا عندي لها قوه، لا عندي لها حتى شيء. جيت طامع باش تخلص لي شيكاتي يا اخي، هاي راست لي، شوف حالتي كيفاش. وتو تهدد فيا بولادي، تعمل لي نيك امك ولادك هذوكم لا عاد تشوفهم بعينيك، وما نخرجك في الحبس انت ومرتك، وانا تعمل لي انا رؤساء مناطق نيكلهم في امهم بالكف. تحب نحط لك haut-parleur تعمل له: الو يا سي فلان درا شنو، يجاني تيليجرام، يجاني تيليجرام، وانت normalement حطوك رئيس منطقة نتاعنا نحن لهنا، علاش نطيشوا في زك امك بعيد كيما هكا بال façon هذيا؟ قسما بالله ونشهد على كلامي قدام ربي، وان شاء الله ربي يضرني في صحة بدني باللفظ هذا تكلم فيه. تعملوا الو يا سي فلان، سي تسمو سي محمد علي ولا شنو، تعملوا انت normalement راهم حاطينك رئيس منطقة نتاع زبوبنا نحن لهنا، علاش تطيشوا في زك امك بعيد؟ يجاني تيليجرام، يجاني تيليجرام. قسما عظما الكلمة ذي نسيتها باش نقولها لك. تعملي تسمع يا منايك تسمع، ما بالك واحد جربوع كيف كنت جاي خدم في مخه، نعطي فيه في فلوس تشري لي الاصوات، يعطي فيها الزياده. فهمت خويا؟ وربي في الوجود هكا، وربي اقوى منها. انا لا عندي قوه، لا عندي فلوس، لا عندي جاه، لا عندي حتى شيء. عندي ربي وعندي الاعلام هذاك اللي يخلي لي حقي. والسلام عليكم. السلام.